Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. On va préparer ensemble une gratin avec de la béchamel et une petite salade à côté. السلام عليكم البنات، الناس تكونوا كاملين على خير وبخير. هذا النهار غادي نوجد معكم واحد الكراطان ساهله مهله مع لاصوص بيشاميل وواحد لا سالاد حتى هي. لهذا الشيء كنحتاجو البنات الزبده، الطحين، الحليب حسب الخليط والبطاطا ولا دinde والفرماج. On aura besoin du beurre, de la farine, du lait, pommes de terre, charcuterie et du fromage. On commence à mettre le beurre pour fondre. كنديرو الزبده البنات باش كتذوب مزيان. منين غادي تذوب غادي نزيدو عليها 2 معالق ديال الدقيق. Dès que le beurre est bien fondu, on rajoutera 2 cuillères de la farine. On rajoute du sel. Voilà, 2 cuillères de farine comme j'ai dit. On mélange bien, on rajoute du lait. كنحركو مزيان البنات وكنزيدو الحليب. كنكملو نبقاو كنحركو مزيان حتى كيبدا يتجانس الخليط. On mélange très bien, on rajoute du lait. On rajoute un verre du lait. J'ai mis 2 grands verres de lait. On rajoute le fromage. Le fromage, vous pouvez mettre celui-là ou alors un autre. On rajoute encore un peu de sel et un peu de poivre pour que ça donne un peu plus de goût. كنزيدو البنات الابزار وشويه المليحه باش كتعطينا واحد المذاق زوين. كنكملوا التحركه البنات، خصها تكون العافيه مهيله، ما خصهاش تكون العافيه مجهده. ودابا غادي نحيدو على العافيه وغادي نبداو نحكو البطاطا ديالنا بالحكاكه الغليظه البنات، ما كتحكوهاش بالحكاكه رقيقه. On commence à râper le pomme de terre. Après avoir râpé la pomme de terre, là, regardez bien, elle est pas trop fine, pardon. Normal, juste ce qu'il faut. Là, on va beurrer notre plat. البنات دابا غادي نديرو الزبده، غادي ندهنو الزبده في المول ديالنا اللي غادي ندخل الفران. كندهنوه مزيان بالزبده باش ما تلصقش لينا من بعد ملي نديرو البطاطا. Il faut bien le beurrer. Or dès que tu mets le pomme de terre, et ben ça se colle pas et ça donne un bon goût avec tout ce qu'on va mettre. Là, on va commencer à couper la dinde ou alors charcuterie, peu n'importe. دابا البنات كنبداو نقطعوا لا دند ديالنا كما كتشوفوا معايا. كنقطعوه على شكل مربعات ولا الشكل اللي بغيتو. المهم انا اختاريت نقطعو هكا.
ما كنقطعوش رقيق بزاف، ولكن مهم شويه عادي على شكل مربعات. Et là on commence à poser le pomme de terre en premier. ودابا كنبداو نحطو البطاطا ديالنا البنات هي الاولى، كنستفوها مزيان في البلاطو. اولا المول اللي كيدخل للفران. On rajoute un peu de sel pour le pomme de terre et après on met le charcuterie. دابا البنات كنزيدو لادان ديالنا فوق داك البطاطا، كنستفوه مزيان كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. ودابا عاوتاني كنزيد شويه البطاطا، داك البلاصه جاتني شويه خاويه، داكشي زدت فيها شويه ديال البطاطا وزدت شويه ديال la dinde. J'ai rajouté un peu de pomme de terre et un peu de charcuterie. Et là on va mettre la béchamel. Voilà comment elle est la béchamel. Elle est pas trop liquide, elle est juste comme il faut. ما خصهاش تكون جاريه بزاف البنات، ما خصهاش تكون قاصحه، تكون عاديه، المهم تكون متجانسه، ما تكونش قاصحه ما تكونش جاريه بزاف. والاختيار كيبقى لكم، الا عاوتاني غادي ديروها مع شي حاجه اخرى وبغيتوها تكون قاصحه ما كتزيدوا شويه الطحين، ما كديروش غير 2 معالق، كديروا كتر وكتخليوها تزيد تعقد كتر، ما كتحيدوهاش من البوطه دغيا، كتخليوها تزيد تقصح. هنايا كنزيدو البطاطا. On rajoute encore du pomme de terre. Et puis la charcuterie. Et ainsi de suite. À chaque fois, on met du pomme de terre, la charcuterie et après la béchamel. Jusqu'on termine tout ce qu'on a. وهكا البنات كنبقاو نزيدو كنديرو البطاطا ونديرو عليها داك لاداند ونزيدو عليها داك لا بشاميل حتى كنساليو الطبقات ديالنا ديال الكغاتان. ودابا غادي نزيدو عليها الفرماج محكوك. بعد ما نساليو بهاد الطبقات غادي نزيدو عليها الفرماج محكوك وندخلوها للفران. Après avoir terminé de poser le pomme de terre plus la charcuterie et la béchamel, on va mettre un peu de gruyère sur le pomme de terre et après on va le rentrer au four. Et ça va rester dans le four à peu près une demi-heure à 185 degrés. البنات غادي نخليوها تقريبا نص ساعه في الفران.
كنديروا الفرماج محكوك وغادي ندخلوها للفران، كنخليوها تقريبا نص ساعه هكاك وصافي، وكنجبدوها المهم حتى كتبدا تحمر من الفوق مزيان، كتشعلوا العافيه من التحت كتخليوها طيب، ومن بعد عاد تشعلوا ليها العافيه من الفوق وتخليوها تحمر. الا بغيتوها تحمر ما بغيتوهاش تحمر صافي غير كطيب كتحيدوها، كيبقى لكم الاختيار. Et là on va préparer une petite salade à côté. دابا غادي نوجد معكم واحد الشلاضه باش نرافق داك الطبق ديال الكغاتان اللي هو ساهل مع البنات، شلاضه عاديه يعني المهم غير باش كنرافق داك الطبق وصافي. ونكوب الكونكومبر، كنقطعوا الخيار البنات، وكيف ما شفتوا هنايا انا ديجا حكيت سميتو خيزو من قبل. Moi j'avais déjà râpé le carotte comme vous voyez ici. J'ai rajouté le maïs, la tomate. Là je suis en train de couper le concombre pour faire une petite salade. Je coupe la tomate aussi. Et là, je vais commencer à poser le concombre. دابا البنات غادي نبدا نصاوب الشلاضه ديالي، غادي نبدا نستف المهم داك الشيء اللي درت، الخيار مع الخيزو مع المايس غادي نديرها في الوسط. المهم البنات غير شلاضه عاديه يعني بغيت نبارطاجيها معكم وصافي، غير كمرافقه للطبق اللي انا درت الكغاتان اللي صوبت. نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى تكون الكغاتان عجباتكم وتجربوها ان شاء الله. J'espère que vous avez bien aimé la vidéo et le gratin que je viens de faire avec vous. Voilà notre salade, comment il est. N'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche qui se trouve juste à vous à droite pour mettre abonné et like si vous aimez la vidéo. Voilà, le gratin, elle est là. Voilà le résultat. Avec la petite salade qui est à côté. هانتوما البنات هذه الشلاضه اللي صوبت معكم والكغاتان اللي حتى هي اللي درتها معكم، كتجي زوينه البنات، كتجي زوينه بزاف، غير جربوها. نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من تعاليقكم الزوينه كيف ما دايما، وما تنساوش ديروا جيم واشتراك البنات بالنسبه للبنات اللي مازال ما مشتركينش معايا في القناه. عجبكم الفيديو ديالي ما تنساونيش من تعاليقكم الزوينه والاشتراكات ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.